الفشل العضلي مش احسن نظام تدريبي للزيادة العضلية. الفشل العضلي هو انك تكون بتتمرن وتوصل لاخر عدة مش قادر تطلع بيها. معظم الناس معتقدة ان الفشل العضلي هو احسن نظام تتمرن بيه واحسن نظام تدريبي للزيادة العضلية، وبيستندوا لثلاث نظريات مهمة جدا عايزك تركز معايا فيهم. اول نظرية هي الميكانيكال تنشن، والميكانيكال تنشن او التوتر الميكانيكي هو تجنيد الياف عضليه اكتر اثناء التمرين. عشان تعمل ماكسمايزنج للميكانيكال تنشن بتاعتك يبقى انت محتاج ان انت تجند الياف عضليه اكتر، وطول ما انت بتجند الياف عضليه اكتر معناه في ماسل جروث. ده ببساطه جدا وبسهوله وباختصار جدا عن الميكانيكال تنشن. تاني نظريه معايا واللي بيستندوا عليها ان الفشل العضلي هو افضل نظام تدريبي هو البروتين سينثيز، بمعنى انك لما بتوصل للفشل العضلي فبيحصل هنا تخليق للبروتين اكتر، فبيحصل زياده عضليه اكبر. اخر نظريه معايا هو فوليوم اند ماسل جروث، يعني ان هنا بيحصل شده كبيره جدا في التمرين، وطول ما في شده كبيره جدا في التمرين فبيحصل هنا muscle growth او الزياده العضليه. كده عرفت ان الميكانيكال تنشن هو احسن نظام تدريبي تقدر تتمرن بيه للزياده العضليه. استنى، رايح فين؟ ما خلصتش الفيديو. تعالى خليني اقول لك بقى حاجه مهمه جدا، ان الفشل العضلي مش احسن نظام تدريبي للزياده العضليه، والاثباتات هتكون بالابحاث العلميه والدراسات، ومش بقول كلام من عندي. بس خلينا نمشي واحده واحده عشان نفهم ليه هو مش احسن نظام للزياده العضليه. نرجع للنظريات القديمه اللي احنا اتكلمنا فيها من شويه وناخد نظرية انك لما بتتمرن للفشل العضلي في كل مجموعة بتتمرنها في التمرين بتاعك، فانت بتحط العضلة بتاعتك تحت الدامج، يعني ضرر كبير جدا انت مش هتقدر تعمل منه استشفاء على مدار الاسبوع لحد ما تيجي تتمرن تاني. فهنا بيحصل لنا حاجة اسمها اوفر تريننج، يعني انك بتتمرن زيادة عن اللازم. وطبعا كلنا عارفين الاوفر تريننج بيعمل ايه بعد كده، يعني اصابات وقصة كبيرة. غير ان العضلة لو ما بيحصلهاش ريكفري 100% قبل ما تعيد الدورة بتاعتها تاني فبيحصل هنا العكس، يعني مش بيحصل زيادة عضلية. سيبك بقى ان الفشل العضلي اصلا مش ممتع قوي، وفي نفس الوقت لو بتتمرن تمارين كومباوند فممكن يؤدي لاصابة، زي لما بتوصل للفشل العضلي في تمرين البنش بريس، او بتوصل للفشل العضلي في الديد ليفت او التمارين المركبة، فبتفقد الاداء الصحيح في التمرين فممكن يحصل اصابة. هي معايا هي موتور يونت ريكويرمنت، اللي هي توظيف الوحدات الحركية، واللي بتتطلب منك انك توصل للفشل العضلي. فخليني اقول لك كده ان انت مثلا لو بتتمرن بنش بريس وبعدين دخلت تتمرن اول مجموعه ووصلت ل 12 عده للفشل العضلي باعلى وزن تقدر تتمرن بيه، هتيجي في المجموعه اللي بعدها هتقل غصب عنك في العدد وهتوصل برضو للفشل العضلي، ممكن تجيب 8 عدات. وهتيجي في المجموعة الثالثة عشان توصل للفشل العضلي هتجيب 6 عدات. فكده انت بتقلل الفوليوم بتاع التمرين بتاعك على مدار المجموعات بتاعتك. ده غير انك مش هتبقى قادر انك تتمرن التمرين بتاعك كامل بنفس الكثافة والكفاءة اللي بتتمرن بيها في اول التمرين، وده كان اول عيب من عيوب الفشل العضلي. القانون الثاني اللي بيستندوا اليه هو بروتين سينثيز، يعني تخليق البروتين. اثبتت الدراسات في دراسه 2012 بتقول ان انت لو اتمرنت قريب من الفشل العضلي وسبت عده او عدتين في التانك، ده قادر ان هو يعمل بروتين سينثيز زي ما بتوصل للفشل العضلي، ولكن ان انت هنا بتتجنب الكوست او بتتجنب التكلفه او الضرر اللي بيحصل من الفشل العضلي، وهو انك بتقدر تعمل ريكفري اسرع، وهو انك بتخلي التمرين بتاعك بنفس الكفاءه على مدار السيشن بتاعك كله. فهنا بتاخد الفايده وهي تخليق البروتين من غير ما تاخد الضرر الناتج من الفشل العضلي. القانون اللي بيستندوا اليه ان هو كان performing more volume، ان انت بتقدر تزود شدة التمرين. هنا العكس تماما، ما انت بتتمرن في بداية التمرين كل مجموعة بتوصل بيها للفشل العضلي، انت هنا بالعكس بتقلل الاداء بتاعك في المجاميع اللي بعد كده والتمارين اللي بعد كده، فبتخسر الفوليوم بتاعك او شدة التمرين بتاعك بيقل على مدار التمارين اللي انت بتتمرنها. وبكده هنا انت بتخسر مبدأ مهم جدا progressive overload principle، هو مبدأ التطور العضلي، انك تكسر عدة او عدتين او انك تزود الوزن بتاعك. فانت مش هتقدر تعمل الكلام ده لان انت بتوصل للفتيج في كل تمرينه بتتمرنها، فبيؤدي الى تقليل الحجم بتاعك، فهنا بيحصل العكس مش الصح. انت كده يا كوتش لخبطت معلوماتي وخلتني مشتت، هل ان انا اتمرن للفتيج ولا اتمرن ازاي؟ لو انت بتتمرن بنش بريس
وهتتمرن في البار بنش بريس هتجيب 12 عده، والعده ال 12 دي هتكون الفشل العضلي بتاعك. فانت المفروض انك تسيب عده ل3 عدات في التانك، وتخلي العده وال3 عدات في التانك دول طاقه محتبسه ليك انك تقدر تتمرن بيهم في المجموعه اللي بعد كده وتجيب 8 عدات، يعني توزع الجهد بتاعك وما توصلش للفشل العضلي. ووصولك لقبل الفشل العضلي من عده ل3 عدات الدراسات بتاكد ان هو زي التاثير بتاعه انك توصل للفشل العضلي من غير ما توصل للضرر اللي بيسببه الفشل العضلي اللي قلت لك عليه في بدايه الفيديو. تقول الدراسه سنه 2019 performance repetition to failure less important than volume for muscle growth, hypertrophy and strength. قارنت بين تمارين الفشل العضلي والتمارين اللي عدى او 3 عدات قبل التانك على تمرين الليج اكستنشن، وكان في مجموعه بتتمرن للفشل العضلي ومجموعه تانية بتتمرن قبل الفشل العضلي بعده لعدتين ل3 عدات قبل ما يوصلوا للفشل العضلي. ونتائج الدراسه الرجل اللي احنا اتمرناها من غير ما توصل للفشل العضلي قبل الفشل العضلي بعده او عدتين حصل لها better growth، يعني زياده عضليه اعلى وقوه اعلى وكمان endurance اعلى، كان الريكفري بتاعها كان افضل من المجموعه او من التمارين اللي احنا كنا بنتمرنها ليج اكستنشن للفشل العضلي. ان انا لما بقول لك ما توصلش للفشل العضلي انك تخلي التمرين بتاعك ضعيف، يعني لما مثلا انت بتتمرن بايسبس كيرل وهتجيب 10 عدات والعده ال 12 هي الفشل العضلي، فانت جبت 10 عدات، لو انت جبت 6 عدات يبقى انت كده بتتدلع مش بتتمرن. معناه انك لازم تكون عارف الفشل العضلي بتاعك فين، بعدة او عدتين تبدأ توقف هنا. اسألني سؤال مهم جدا، ازاي اتوقع الفشل العضلي بتاعي؟ دراسة اتعملت على 3 اشخاص مبتدئين ومتقدمين واشخاص عندهم خبرة، ولاحظت الدراسة ان المبتدئين توقعاتهم للفشل العضلي مش بيكون معروف اكتر من الشخص اللي عنده خبرة، ولكن هنا الدراسة بتأكد ان انت كل ما بيكون عندك خبرة كل ما توقعاتك للفشل العضلي بتكون احسن. علشان اطلع موضوع الفشل العضلي هعمل ايه؟ روح الجيم مع شخص يكون فاهم وهتخليه مساعد ليك، هتتمرن بار بنش بريس او اي تمرين حابب تعرف الفشل العضلي بتاعك فيه بيكون قد ايه. تمرن اول مجموعه وليكن وصلت للفشل العضلي 10 عدات، بعد كده تاني مجموعه 8 عدات، بعد كده تالت مجموعه 6 عدات، بس كل فيهم مجموعه بتوصل للفشل العضلي. انا بديك مثال، ممكن تجيب 7، ممكن تجيب 9. تبدا تاخد المجاميع اللي انت جبتها وتجمعها مع بعض، هيطلع لك الناتج مثلا 24 عده. تبدا تقسم ال 24 عده على 3 هيديك 8. هتبدا يبقى اول مجموعه تتمرن بيها 8 عدات، تاني مجموعه 8 عدات، تالت مجموعه 8 عدات. يبقى انت هنا بتتمرن التمرين صح من غير ما توصل للفشل العضلي، وفي نفس الوقت مش اقل كتير من الفشل العضلي، فبتاخد الافكت نفسه بتاع التمرين من غير ما يحصل الضرر الناتج من الفشل العضلي. بمعنى ان انت لو حسبت دلوقتي المجموعات اللي انت قسمتها 8 و8 و8 هيطلع 24، والمجموعات بتاعت الفشل العضلي برضه 24، يبقى انت ما خسرتش من التطور في التمرين بتاعك وقادر تعمل بروجريسيف اوفرلود ووزعت الجهد بتاعك وكمان تجنبت الاصابه وعدم الاستشفاء اللي بيحصل. تاني حاجه انك لما بتتمرن في الكومباوند سيت للفشل العضلي ده قادر ان هو يخلي الاداء الصحيح والتكنيك بتاعك يكون خاطئ فيحصل اصابه، وفي نفس الوقت برضه ممكن وانت بتتمرن التمرين ده وبتوصل للفشل العضلي انت بيحصل لك هنا ارهاق وجهد كبير جدا. الموضوع ده مقترن بالكومباوند سيت بس ولا الايزوليشن؟ الايزوليشن تقدر توصل بيه للفشل العضلي طالما انت قادر انك تعمل ريكفري كويس، غير ان الايزوليشن بيكون امن اكتر انك تقدر توصل بيه للفشل العضلي عكس الكومباوند.